لازم نروح عند ابو الشباب اللي فوق Where are هذا. these people going? Wherever the Vox Populi ain't. اللعبة هذه تذكرني في شو اسمه برنامج وثائقي Found some money. قاعد يجي على Cash, Booker. بالله شلون رميتيها من هنا؟ يجي على قناة اسمها يا طويلين العمر والسلامة، اسمها History Channel. يا اخوي اسكت، طيب دقيقة خلني اشرح لهم سالفة الفيلم الوثائقي هذا. اسكت دقيقة. الزبدة وش سالفة الفيلم الوثائقي هذا؟ عن قصة ال Bible او الانجيل، خلينا نقول بالعربي. اصبر خلينا نشوف، لحظة بكمل لكم سالفة الانجيل دقيقة. C clip increase. احنا وش اسم مسدسنا؟ والله نسيت. يا اخي حطوا اسم المسدس يا اخي، مو بتحطون لي شكله وانا ما ادري شلون شكله. ما يعجبني اسم المسدس على اليمين، حط لي يا اخي من بينها مع هذول. هذا حقنا حنا. والله اذا مش بطال بخلي فلوسي لاني احتاجها بعدين. انا صراحة احتاج فلوسي عشان اقوي what. ازاي مت يالا؟ Open it. All right. Be careful, flak cannon. What? Fire what? يلعن شكلك يا حيوان. وو وو وو. يا اخوي ما يصير كذا يا اخي، والله غش. استنى دقيقة. رد يا شيخ يا حيوان، والله على طول الهيلث حقي يروح. اطلقيها. يلعن شكلكم. هات يا مو، اعطيني هيلث، هيلث، ابي، دم، دم نفر هذا. والله ما معنا. عاوزين هيلث، هيلث يا جماعة، هيلث. طلعي ذا مرة ثانية. والله على طول يفجرون أبوه. That one. Now. There you go. Open it. يا حقير يا أخي، من زمان ماسك الهيلث، أعطيني إياه من أول يا بنت الناس. يا أخي هذا الشيء علتي مرة. يس بليز، هاتي سولت، هاتي سولت، شكرا. ما معي رصاص يا أخي. Do it. On it. يا ساتر يا ساتر، دمنا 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 يا بنت، هو دمنا راح. يا زلمتين. شكله شلون دمجني ذا الدمج مو بصاحي. Open it. All right. على طول بيفجرونها على طول. هذا الزقيق اللي مرة بعيد. ما ادري وش اللي يطلق علي والله. You don't look so good. هاتي من اول يا بنت الحلال. افهم ليش ماسكه هذا الحين. انا اوريكم. Do it. Sure thing. Do it! Done. اما والله ما انتبهت لل health حقي، انا من القهر. ايوه اعطيني دم. او مين يا بنت؟ متشكرين. والله ما يصير Go كذا. ahead. Okay. Elizabeth. On it. ابدا ما يصير كذا. هاتي health يا حرمه. انا لله. اعوذ بالله ما يضيع. العن شكله ما يضيع. هيا كيف ما يضيع كذا؟ اعوذ بالله. ايوه شبيت احد بس ما ادري من هو. رم عليهم نيازك يا حبيبي. There. On it. Find something soon. انا اوريك يا حقير. ما ادري وينك الحين. شكرا. ادري وينك الحين يا حيوان. بالله تشوفونه. ايش دعوه ما يجي شيء؟ Do it. You bet. Done. يا حقير يا حقير. قلع. Open it. All right. هذه ايش كانت فائدتها يعني؟ ما حد يدري ايش كانت فائدتها صراحة، بس يلا مو مشكلة. وتعبى سلاحنا ذا بعد، nice. هذا حقنا ذا. هاتي انت عادي شاطرة فيه بالفلوس، قايل سلام قبل انت مشكلة الفلوس ما ادري وين تجيبينها، لكن يلا مو مشكلة. هاتي ما يخالف. ما عندهم شيء هذول؟ ما عندكش حاجة هنا. ارماخ لا تدفين. Do you think he wanted any part of this? والله ما ادري عنك انت، سولفي مع الميتين، ما لي دخل فيك. ادينا سولت. اعوذ بالله. okay يلا مشينا يا حرمه، مشينا يا بنت. منين طريقنا؟ منين طريقنا؟ اعوذ بالله. تعالي افتحي الباب. Look at this lock. Child's play. What is it about that song that brings in the It always has. وين ال vending machine ذاك اللي Excited when I heard it. خلينا نقوي اسلحتنا، مو باسلحتنا نقوي شو اسمه. افتح الباب يا عله. Brought me books. هذا charge، هذا underwater. Okay. He was ما كان. يلا ما يخالف. friend? until I grew up. ما ادري مين اللي فيه جوا، عشان كذا ما ادري وش اختار اي واحد فيهم. لو مجموعه كبيره باخذ هذه، لو مجموعه لو واحد بس كبير مره ذا نبي ناخذ الكهرب. Ready. اعوذ بالله. وش هذا يا حبيبي؟ Look at this. Tell us prophet, do you see It's us worse, no coming? better than Comstock. Was she? Once people get their blood up, it ain't easy to settle it down again. This is on our hands, isn't it? هذا قاطعين شفتوا هذا. مو الراس من فوق قاطعينه كذا وحاطينه معلقينه ومكتوبينه كومستوك. هذا البتاع يا ابو الشباب، شوف. ايوه، لا لا، مو بكذا عاد، هذا ما ادري ايش قصته بالضبط. هذا ميت عادي، موت عادية. لا، مو موت عادية، اكيد في حد ذابحه، بس ما ادري من هو. Interesting. الزبدة فهمت وش يقصد بس. وش عندك انتي؟ Come here. اقدر ارقى فوق؟ Do it now. ما اقدر ارقى هناك. I'll be down here. وش هذا؟ ايوه، purse. هات ال gear، gear special. طيب، ما ادري يا اخوي من زمان. New hat، shield breaking، increase movement speed 54. خلينا نشوف ال comparison. Chance that melee targets is set ablaze، victim take 300. لا لا يا ابوي، خل حقكم ذا على جنب. هذا اذا نقص ال shield حقي وراح يصير سرعتي 50%. وش بويا نفر بويا. طيب، انزل انزل. إيه يا بنت، تعالي. هذا الظاهر اللي يقوي، خلينا نقوي. لا، مو بهذا، خلاص هونت، امزح امزح، مو بهو. احنا هذا سلاحنا؟ لا، مو بهذا سلاحنا، هذا سلاحنا. الله الله. وعندنا واحد ثاني بعد، عندنا ال pistol الخالع. وين ال pistol الخالع؟ Hand cannon، هذا هو. عبي ابوه، شكرا يا صديقي، شكرا. هذا الظاهر هذا اللي يقوي. ايوه، اي اي، وش hold on to what؟ شكرا. الله عليك، تعطيني قروش عشان اروح اشتري بقالة. طيب، اصبر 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 اصبر، لا نروح مكان دقيقة. عندنا هذه، لا ما تصلح ذي. Increase number of enemies you can pull at one time، هذه يزيد عدد الناس اللي اقدر اسحبهم يعني مرة واحدة. Crow trap، احس هذه مو بمرة يعني، فاصبر خلينا نشوف. Shock chain، adds ability to chain lightning strikes from one enemy to another to others. Okay، هذا اذا كهربت واحد فيهم يكهرب اللي جنبه. Decrease the souls necessary to use possession، يقلل كمية ال soul اللي تستعملها عشان تسوي الحركة. Increase stun duration، والله هذه حلوة. Adds brief invulnerability on attacks and charges shield. Increase duration of the enemy's float time. والله انت كذا حيرتاني. هذه حلوة، وهذه وين هذه؟ وين راحت؟ هذه حلوة، لكن انت غالي يا صديقي. اقدر اخذ هذه وهذه الظاهر مع بعض. لا تصدقون ما اقدر، يبقى لي الظاهر 5 او 6، 10 اذا مو باكثر، مو اقل من 100. الزبدة يبقى لي هذه 1700، 1745، 1750، 1000. لا والله اقدر اشتريهم ثنتينهم، بس انا ما المشكلة اني ما استعمل هذا. هذه مي بشينة، لكن هذه تعطيك stun، هذه تعطيك تخلي العدو اللي قدامك يجمد، ما عاد يقدر يسوي شيء. اخذ ذي، شكرا. Lightning اخذها ولا لا؟ والله غالية، والله غالية، ما احس انها تستاهل، ما ادري ليه. خلاص خلاص، ما ابي، شكرا شكرا صديقي. بعدين نروح لصديقك اللي جوا بعدين يمكن. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هنا مسكر، salt full. طيب خلنا نحط لنا الجل حقنا هذا. احنا وش اخذنا تو؟ اخذنا هذا، ايوه. خلنا ناخذ هذا. Okay، شكرا. فلوس فلوس. من هنا طريقنا؟ اي من هنا. ليش اجل حاط لي طريق من هناك ما اقدر اروح له؟ نشوف. وش هذا؟ 3 picks. روح يا حبيبي، عندنا 21. حنا اغنياء يا رجل. ايش هذا؟ شكرا يا صديقتي. ال shotgun هذا؟ روح هنا، الظاهر انه ما في شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. وش ذا؟ يا حبيبي، في احد قاعد يحاول يفتح الباب. هلا والله، هلا وسهلا. عبي shield، احنا عبينا هذاك ثلاث مرات وهذا ثلاث مرات، فوضعنا كذا. الله يقلع ابليسك، خوفتني. في احد قاعد يحاول يفتح الباب ذا. قمطت انا شوي. تعالي يا بنت. ايوه، شيء جميل جدا. هذا نفر عنده اكل؟ ما والله ما عنده الا الضعوي والله. يا صديقة، ما عندك salt؟ Want to hold on to this? هاتي. هاتي هذا الفلوس. ما ادري بالله من وين تجيبين فلوس؟ من وين؟ ها؟ ما تبين تقولين؟ ها؟ استحيتي؟ ها؟ لا، الوجه اللي عليك. يلا يلا، دائما اذا صار فيه هذه الاشياء اعرف انه والله بيجيك كمية من الناس الحين تحاربهم، مو بصاحين. I saw something once when I first got here. A dream. It was New York, but larger than تعال يا any New صديق، York I تعال. ever saw. تعال معي. It was burning. None of the prophet's magic is rubbing off on you. لا، كل هذول ميتين. هوي. No negotiation. No surrender. يا الحقير. هوي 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 هوي، صديقي وينك يا حيوان؟ تعال هنا. Go ahead. All right. اطلع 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 يا جون اف كندي، اطلع. Salts, catch. هاتي salt. وين ال salt يا كذابة؟ خلاص ذبحت، الله يقلع. تكذبين علي تقولي salt. ها؟ بدري يا جون، وين الناس؟ هذا مات وخلص، وين توك؟ توك تفكر تتحرك من حجك؟ الوجه اللي عليك. وين نبي نروح؟ والله ما ادري وين نبي نروح. أوه. شكرا، معليش صديقي، اخذت من عندك salt. ها؟ ما ادري انك ما تحتاج اصلا، ما عندك. No problem. افتح الباب، افتح الباب، بس افتح الباب. All yours. متشكرين يا بنت. اوه، sniper، sniper، pull lever. يلا، كل هذا عشان نوصل البيت. وش البيت يا اخوي؟ I just realized who those two are. They, well, at least she, invented the technology that allows the city to float. Giant balloons. Quantum particles, suspended in space-time at a fixed height. So, Ooh. not giant balloons? But the thing is, my book said they disappeared several years ago. I told you they'd come. No, you didn't. Right. I was going to tell you they'd come. But you didn't. But I don't. Are you sure that's right? Something tells me they're not exactly what they appear. I was going to have told you they'd come? No. The subjunctive? That's هذول هم اللي اخترعوا التكنولوجيا اللي تخلي السفن المدن هذه تطير. To have had been. ويقول لك انه اختفوا اصلا قبل كم سنه. They seem to be out of their minds. Odd, isn't it? What's odd? The fact that we sometimes Finish each other's sentences? Exactly. It would be odder if we didn't. How do you suppose they manage that? I'll get back to you after I figure out the floating city bit. الله الله، خوينا يحسب ان المدن كلها تطير بالونات يعني. Come on. والله ان وجهك يجنن يا بنت، والله انك جميلة جدا يا بنت. ما اقدرش انا راجل متجوز، ما اقدرش والله. هو انا عاوز لكن ما اقدرش والله. حمزة حمزة حمزة، لا حد يصدق. يلا يلا. The seed of the prophet Shall sit the throne. He was grooming me.